انت كتبوس وانت كتعري. نمشي نضرب واحد فياغرا وندخل عليه صافي. السلام عليكم متابعي قناة كوتي تيفي ومرحبا بكم في فيديو جديد. معكم محمد الزعر. كنت غادي والله ما عليا ما بيا، وقفتني واحد البنت، والله العظيم بنت، قالت لي اخويا دير واحد الفكرة. قلت لها شنو هي؟ قالت لي سير سول الناس كيفاش يديروا مع مراتهم ليلة الدخلة. بلانات. خديت النمرة ديالها ومشيت عند الناس كنقول لهم كيفاش ندخل على مراتي وانا راني حشومي، كيفاش كانت la réaction ديالهم. هادشي كامل غادي نشوفوه في هذا الفيديو، ولكن قبل ما نبداو تابوناو في القناة وفعلوا زر الجرس وديروا tout او all او الكل، تفرجوا في الفيديو حتى الاخر. اختي السلام عليكم، ça va اختي؟ بخير؟ كي دايرة مع الصحة؟ هانيه؟ غاده؟ oui غاده. بغيت نسولك الا جات على خاطرك وما ديرهاش مني قلت الصواب. انا جديد في الزواج. اي والله كمل. المهم واحد البنت اللي تعرفت عليها وان شاء الله غادي عندنا العرس ان شاء الله. ايوا كنت تندخل اليوتيوب هكا، كندخل دوك المواقع الحاشاك الاباحية باش نشوف كيفاش كيديروا يدخلوا مراتهم وهذا، فهمتيني؟ وداك الشيء كيبان لي انا ما عرفتش كيفاش غريبة. دابا ماشي هي عادي تمشي، ولكن خفتها نحرجها. كندير بغيت كيفاش ندير باش ندخل عليها؟ تفيديني الا عندك شي افاده ولا شي حاجة. مرحبا. ça va كي دايرة؟ هانيه؟ كي دايرة مع الصحة الامور؟ الله يبارك فيك. هذا اختي نجلس حداك؟ ما كاينش مشكل عادي. هادي؟ لا لا والله لا عادي. الله يسترك. نجلس هنا ضغط. ما كاينش مشكل. ربي يخليك. ما عرفتش كيفاش نقولها لك والله ما عرفت. لا خذ راحتك عادي، ما كاينش مشكل. الله ينورك ليا. المهم قولي لي بعدا مبروك حيت تزوجت. ياك مبروك عليك. العرس ديالي باقي ليه يومين ان شاء الله. مبروك عليك. الله يحفظك، الله يبارك فيك. اي واحد كيفرح ملي كي انا لا، انا ما فرحانش. لا خصك تكون فرحانة. si فرحان حيت غادي نتزوج بواحد البنت اللي بغيتها وهذا، ولكن ما فرحانش حيت ما عرفتش كيفاش ندير ندخل عليها. كيفاش زعما تحلي فيك مزيان؟ حيت دابا في العرس كاينه ليلة الدخلة وكيتزوجوا. هذه حاجة باينة. انا مع والديا محافظين وما تربيتش على هذا الشيء. الوالدة ديالي ما كتخلينيش نمشي مع الدراري الباسلين اللي يوريوني شي حوايج خايبين وهذا، وحتى المواقع الاباحية حاضراهم ليا من التليفون ديالي حيت انا ولد ماما، فهمتيني؟ باش نكون لا باش نكون واقع. هي المهم الام ديالي هادشي اللي كاين. المهم الله يكمل كلشي بخير بعدا. الله يحفظك ليا، الله يكبر بك. المهم اول حاجة كيسالي العرس، كتمشيو تدخلوا البيت ديالكم بزوج، كتبداو بالصاله بعدا هي الاولى. الصاله ضروري، الصاله ضروري. ودابا انا غادي نكون محمر على داك الشيء، نكون باغي نعس معاها وغادي نصلي ضروري. جوج ركعات. جوج ركعات. جوج ركعات. المهم كتسالوا ديك الصاله، كتشربوا كوباية الماء بجوج. كاس د الماء؟ علاش زعما؟ علاش زعما كاس د الماء؟ هذا هو العادة والتقاليد ديالنا. تنشربوا كاس د الماء. كتبدا المهم تقبلها. كيفاش نقبلها؟ نشدو القبلة ولا كيفاش؟ فهمت؟ تقبلها انك تبوسها. ودابا نتزوج ما عرفتش كيفاش ندير دابا. فهمت؟ وقلت غنمشي نسول شي دري ولا دراري غادي يضحكوا عليا يقولوا لي انت ماشي راجل. لا لا عادي. قلت اللهم نمشي عند بنت نهضر معاها بكل جرأة وتقول لي شنو ندير. عطاني الخطوات هنايا، حنا دخلنا شنو ندير. انا ما نقدرش نعطيك شي فكرة واضحة على هادشي حيت انا راك عارف باقا انا صغيرة ما عارفاش. لا ما عارفاش عادي. سير عند شي فقيه. ماشي فقيه ولا شي واحد كبير. حيت دابا انا قالك كتصلي جوج ركعات ولا ما جوج ركعات. هادي كاينه في الدين ديالنا، تصلي جوج ركعات فهمتي؟ ما عرفتش مور جوج ركعات شنو الطريقة ديالو. دابا هادشي بالطرق. كل واحد وشنو كيدير عاوتاني، ما عرفتش. هي جوج ركعات كاينه ضروري. ما عرفتش كيطلبوا ربي ولا ما عرفتش عاد باش حيت راه حلالك داك الساعة. هذيك عاد باش هي اللي فيها المشكلة. ما جوج ركعات ماشي مشكل. هذيك شي دعاء واقيلا، انا ما عرفت والله ما عرفت الدعاء. ما واخداش فكرة انا على هادشي. عادي سير عند شي واحد هكا كبير. انت ما تقدريش تعاونين. لا لا ما عرفتش، انا كنت عارفه راه مرحبا. شي site كيبين هادشي الا كتعرفي نقلب عليه. لا لا ما. كتفرجيش انت؟ لا، مواقع الاباحية ولا شنو؟ ماشي ما كنتفرجش هادشي اصلا، ما قال ما كيوقعش. هي كتفرجي. لا ما كنتفرج. ايوا قلتي ما شنو هي كتفرجي. نبوسها. حشمت ويلا حشمت. باغي تستافد حشمتي. لا حشمت والله. لا زيدي بينا نبوسها شنو؟ ايوا صافي نبوسها وعنقها المهم وبداو. شنو فاش نبداو؟ الطقوس ديالكم. شنو هما الطقوس؟ صافي تنعس معاها. صافي الناس معاها عادي. لا ماشي كتنعس معاها عادي، راه تدخل عليها تدخل مراتك. ما عرفتش انا. المهم انا قلت لك المراحل باش، حيت دابا انا الاسرة ديالي شوية محافظة، يعني ما كانوش ما كيهضروش معنا في هاد المواضيع وهذا. واخا محافظة هذاك باش يكون عاوتاني حاجة في الحلال ماشي الحرام. وراي بصح كاين عندك الحق. دابا صافي كيفاش ندير؟ كيفاش ندير؟ عرفت دابا نعريها ولا شنو؟ راه ضروري انت كتبوس انت كتعري. هاك قول لي كنبوس وكنسلسلها بالحوايج. حاجة بحاجة، انت كدير حاجة و même temps كدير حاجة اخرى. فهمتك. انا ما كندخلش انا في هادشي، ما عرفتش. انت دابا سير عند شي واحد يقدر يعطيك فكرة، فهمتي؟ كاينه هي دابا انت ما تنفعيني ما والو. لا ما عارفه شي حاجة، ما صافي شي حاجة انا اللي ما عارفاهاش، حيت انا براسي ما. دابا انا بغيت نخرج منك ديك كدا المراحل. فهمتيني؟ المراحل à part لا الدخلة شنو باش ندخل للبنت، كيفاش ندير ندخل للبنت باش تعطيني؟ وراه اصلا غادي تعطيك، حيت داك الساعة راه ما كيبقاش عاد ولا لا، فهمتي؟ فهمتي؟ تعطيني صافي داكشي. راه حيت انا عرفتي شحال وانا صابر. منين هي باغا حلال حلال حلال، راه ما كاينش راه عاد فيها لا ما غنعطيكش ولا ما تقيسنيش ولا شي حاجة بحال هكا. الله يحفظك، فرحتيني والله الا فرحتيني. كرهت نبوس لك راسك. لا شكرا. الله يحفظك شكرا. عرفتي والله الا موتيفيتيني والله القسم. عرفتي دابا نمشي نضرب واحد الفياغرا وندخل عليه. المهم هبط غير لتحت، غير لتحت صافي. الله يحفظك. دابا المهم ما نديروش انا شي تجربه زعما تعلمينا انا وياك؟ لا ما نصيرش نديرو شي تجربه ولا شي حاجة. غدير معايا انا تجربه عادي نتعلم. لا نستافد. انت غتعلم في مراتك. oui في مراتي، ولكن باش ما نبانش دمدومه. المهم شوية منك كيف قلت لك وشوية منها. هي دابا نمشي نتعلم في فيديوهات وصافي. صافي شري شي بوبويه صافي داكشي اللي كاين. اختي اجي نقول لك واحد القضية، انت بالنسبة لك هاد الهضرة هادي اللي هضرت لك واش ما جاتكش احراج زعما ولا حشومه؟ ما جاتنيش احراج، عادية عادية. الانسان ما عرفش واحد الحاجة ما حقوش تسول عليها، داكشي اللي كاين. وتبارك الله عليك بنت ضحوكيه نشوطيه، ما قمعتيني ما والو. حيت كاين البنات اللي تمشي تسول هذا السؤال هذا تقول لك لا تمشي تسولني انا هذا السؤال وهذا. انا بالنسبة لي عادي، كيف قلت لك واحد الانسان باغي يعرف واحد الحاجة وانت في استطاعتك انك تعلمها له. دابا انت هادشي كي درتي تعلمتي له انت هادشي؟ وراه حنا ولاد الوقت وامهاتنا صافي. ناري الله يحفظك شكرا اختي، الله يكبر بك، الله يحفظك شكرا، الله يسترك. اختي راه كندير كاميرا خفيه، كنتصور فيديوهات. انا قبل انا كنصحف على والو، نجي نقرا عاد الماء كنعاود لك على والو. هذا هي واحد التجربة هذه، كنمشي عند البنات كنسولهم على كيفاش ندخل مراتي. ايوا ملي امك تقول لها هي راه امها تكون قالت لها. ايوا راه قالت لها. ايوا انا ماليش كنسول. سمحي لي اختي الله يعاونك الله يحفظك. اختي راه كنصور واحد الفيديو. ماشي مشكل، راه هو انا كندير فيديوهات في اليوتيوب، وهذا كانت واحد الفكرة، هو نمشي عند البنات نشوف نقول لهم كيفاش ندير ندخل على مراتي، شوفوا la réaction ديالهم كيفاش تكون. ما عرفتش واش عندك عادي دوزي معايا في هذا الفيديو هذا نحطو في انستغرام يوتيوب عادي؟ ماشي مشكل. الكاميرا راه هي لهيه. هاني ما كرهتكش الا قبلتي دوزي معايا في هذا الفيديو هذا. لا غير غطي لي وجهي عادي، دوزو مش ما دوزوش وجهي ما يبانش الا كان نغطي لك وجهك. لا غير مرحبا. الله ودي شكرا لك بزاف. تقدري تعطيني نمرتك نباسي لك هذا الفيديو هذا؟ صافي واخا. ايوا الخوت الفيديو ديالنا سالا، نتمنى تكون عجباتكم هذه الفكرة وما ديروهاش من نقل الصواب، هذه غير فكرة. خليوا لي الاراء ديالكم في التعليقات، بارطاجيو الفيديو مع اصحابكم، وكيف ديما الا فاتكم فيديوهات هاهما هنايا تفرجوا فيهم. تهلاو.